الخرف ليس مرض، هو مصطلح عام. لكن الزهايمر هو المرض نفسه. الزهايمر ممكن يصاب به صغير السن، في متوسط العمر، في الثلاثينات، في الأربعينات، ويوجد حقيقة حالات لدينا مثبتة. أسعد الله أوقاتكم بكل خير مستمعينا ومشاهدينا الكرام، حياكم الله معنا في حلقة جديدة من بودكاست ملفات طبيب، المقدم أكيد من السعودية الألمانية الصحية. ملف طبي جديد ينتظرنا في كل حلقة، وموضوع شيق مع طبيب من أحد مستشفيات السعودي الألماني في المملكة. امرأة مسنة تنسى زوجها اللي عاشت معه 40 سنة. هذا المشهد نشوفه في عدد من الأفلام السينمائية، وشكل عندنا تصور معين ولو بسيط عن هذا المرض. كلنا عندنا فكرة عن مرض الزهايمر، ولكن الكثير منا غير مدرك للفرق بين الزهايمر والخرف. الجهاز العصبي بشكل عام من أكثر الأجهزة تعقيدا ويصعب فهمها. لو أخذنا أكثر عرض لمرض الزهايمر اللي يعرفون الناس وهو النسيان، فهو موجود في أمراض عصبية متعددة. من أكثر من 100 سنة الدكتور الألماني أوليس الزهايمر، ومن هنا جاء اسم المرض نفسه، لاحظ تغييرات تشريحية في مخ امرأة بالخمسينات من العمر ماتت بمرض عقلي غير معتاد، وكانت من الأعراض فقدان الذاكرة، مشاكل في النطق أيضا، ومشاكل في النوم. إذا كنت مهتم بالصحة العقلية والعلوم العصبية، هذه الحلقة بتكون مليئة بالمعلومات القيمة لاستكشاف هذا العالم أو هذه العوامل أو العوالم المعقدة اللي نساعد في زيادة الوعي عن مرض الزهايمر والجهاز العصبي. خلونا بس في البداية نرحب بضيفنا وضيفكم العزيز الدكتور هاني بن خالد عقاد، استشاري مخ وأعصاب. حياك الله يا دكتور وأهلا وسهلا فيك. الله يحييك ويبقيك، وفرصة سعيدة لاستضافتنا، وإن شاء الله تكون حلقة مميزة لجميع السادة المستمعين والمستمعات والمشاهدين والمشاهدات بإذن الله تعالى. أكيد هذا ما في شك، وهذا ننتظر منكم أكيد دكتور. في البداية قبل ما نتكلم عن موضوعنا، خلينا نروح معك كذا الجانب الشخصي، نسترجع فيه الذكريات. بداية الدكتور، متى قرر أنه يلتحق بكلية الطب، وليش اخترت هذا التخصص؟ والله شوف، القصة قديمة جدا، هي بدأت من الطفولة. في العادة أنه بيكون الابن يشوف أبوه أو بيشوف والدته إذا كانوا أطباء، فتلاقي أنه في أسر كثيرة فيها أطباء، تلاقي الأب ومجموعة من أبنائه. لكن أنا مع الموضوع هذا ما حصل معي. أنا والدي ليس طبيب ولا والدتي طبيبة، ولا في العائلة أطباء كثيرين. ممتاز. لكن اللي حفزني على الطب هو والدي ووالدتي. من طفولتي كانوا من مرحلة ابتدائية، مرحلة مرة مبكرة. الألعاب اللي كانوا يجيبوا لي هي ألعاب الطبيب، البالطو الأبيض، السماعة، الإبرة. هذه الألعاب اللي كانوا يجيبوا لي هي، وكانوا دائما يقولوا لي أنت طبيب، أنت دكتور، أنت طبيب. فتخيل من الطفولة وأنا هذه الكلمة في إذني، الدكتور، الطبيب، الدكتور هاني، ألعاب الطبيب. فكبرت على أساس أنه أنا طبيب من مرحلة ابتدائية. بعدين مع الوقت طبعا دخلت في المرحلة المتوسطة، المرحلة الثانوية، مراحل متقدمة في التعليم. بدأت أهتم بالجانب اللي هو جانب الجسم الإنسان، إني أعرف الجسم الإنسان. طب أنا خلاص أنا طبيب من الابتدائي ترى فلازم أعرف جسم الإنسان هذا. ومن هنا بدأ خلاص حبي لمهنة الطب. حتى أثناء تقديمي لكلية الطب، يعني لكن تتخيل أن أنا قدمت على الكلية وكان في استمارة تحط فيها 3 رغبات. ممتاز. الرغبة الأولى طب، الرغبة الثانية طب، الرغبة الثالثة طب. تخيل أنا ما في خيار تاني عندي، أنا ما أعرف إلا الطب، ما أعرف إنه في أشياء أخرى. والحمد لله توفيق الله ورضا الوالدين أكيد التحقت بكلية الطب. ومن هنا خلينا نقول بدأت الرحلة. كيف كانت؟ متعبة شيقة؟ والله المهنة مهنة يعني مهنة متعبة، ما هي سهلة إلى الآن. وإحنا استشاريين ولنا فترة طويلة بنعمل كاستشاريين، وإحنا ما زلنا نتعلم وما زلنا ندرس. فبالتالي هي الرحلة شاقة من البداية حتى الآن. جميل. طيب دكتور، خلينا نبدأ معك في موضوعنا، ونبدأ خلينا نقول بتعريف، وخلينا نقول الفرق بين الزهايمر وكذلك الخرف. جميل جدا. الخرف هو المصطلح العام، هو المصطلح الكبير اللي يندرج تحته مشاكل اعتلال الذاكرة، القدرة على التفكير، التركيز. فهو مصطلح عام وليس مرض. الخرف ليس مرض، هو مصطلح عام. لكن الزهايمر هو المرض نفسه، هو المرض اللي هو عبارة عن يصيب الخلايا العصبية، موت في بعض الخلايا الدماغ، مرض متطور، هو هذا المرض. فبالتالي ما إحنا نجي نقول والله الخرف كمصطلح عام يندرج تحته أمراض
من ضمنها الزهايمر، من ضمنها السكتة الدماغية اللي هي الجلطات اللي ممكن يكون أحد أعراضها مشاكل في الذاكرة. مثلا خليني أقول لك بعض أمراض الغدة الدرقية أيضا تسبب مشاكل في الذاكرة، مرض هانتينغتون، الشلل الرعاش، أمراض كثيرة جدا أحد أعراضها مشاكل في الذاكرة. وبالتالي الخرف هو مصطلح عام ليس مرض، ولكن الزهايمر هو المرض. طيب إيش يعني خلينا نقول بعض الأخطاء الشائعة عن مرض الزهايمر؟ الأخطاء كثيرة حقيقة في المجتمع. يعني واحد من اللي دوبنا ذكرناها اللي هو الخرف والزهايمر. وهل الزهايمر هو خرف أو الخرف هو زهايمر؟ احنا قلنا الآن أن الخرف هو مصطلح عام، ممتاز. بينما الزهايمر هو مرض. هذا واحد. رقم 2 من الأخطاء الشائعة أيضا هو أنه الاعتقاد أنه هل الخرف مثلا أو عفوا الزهايمر يصاب فقط في كبير السن ولا يصاب في صغار السن. هذا أيضا خطأ شائع. الزهايمر ممكن يصاب بصغير السن، في متوسط العمر، في الثلاثينات، في الأربعينات، ويوجد حقيقة حالات لدينا مثبتة. ايش تكون اسبابها خصوصا لما تكون في يعني عمر مبكر؟ يعني هو شوف الاسباب احيانا ما تكون واضحه. احيانا تكون طفره جينيه، احيانا يكون في عامل وراثي في العائله. ولكن عندنا امراض حقيقه ومثبته لدى اطباء الاعصاب والمهتمين بشان امراض اعتلال الذاكره، يوجد لديهم حالات مثبته في سن مبكر في الثلاثينات والاربعينات. فهذا احد الاعتقادات. ايضا اعتقاد خاطئ انه هل كل انسان يتقدم به العمر لازم يصاب بالزهايمر؟ لا، الجواب طبعا لا. صحيح. ممكن وكمان تقدم في العمر ووصل 65 70 سنة يصاب بمشاكل بسيطة في الذاكرة، لكن هي لا ترتقي أبدا أنها تكون زهايمر أبدا. فبالتالي مو كل كبير سن ممكن يجيله زهايمر. أيضا العوامل الوراثية. هل لو كان لديك أحد من عائلتك من الدرجة الأولى عنده زهايمر، هل بالضرورة أنت تصاب؟ أوكي، إحنا نقول في جانب وراثي صحيح، لكن ليس بالضرورة أنك أنت تصاب. وبالتالي لا تتوهم أنه لا ان انا هيجيني زهايمر في الكبر. فبالتالي هذه يعني اعتقادات خاطئه. ايضا هل الزهايمر يسبب وفاه ولا لا؟ في بعض المجتمع اغلبه يقول لك لا، الزهايمر لا يسبب وفاه، مع انه المثبت هو السبب رقم 6 في الولايات المتحده الامريكيه في الاسباب الوفيات. لكن تتخيل انه الزهايمر يسبب الوفاه اكثر من سرطان الثدي والبروستات مجتمعه. وبالتالي هو يعتبر رقم 6 في الولايات المتحدة الأمريكية. كيف خطورته إنه توصل مرحلة حياة؟ يعني هو في المراحل متقدمة. لكن إحنا الرسالة بنقول إنه نعم، إنه الزهايمر ممكن يؤدي للوفاة. فبالتالي لا يعتقد المجتمع إنه الزهايمر ما يؤدي للوفاة، زي مثلا السكتات الدماغية أو القلب أو السرطانات أو إلى آخره. فهو أيضا يسبب الوفاة. فهذه تقريبا تعتبر يعني أخطاء شائعة أو مفاهيم خلينا نقول غير صحيحة عند أغلب المجتمع. ايش اعراضه؟ يعني اللي يبغى يعرف مثلا عنده والدته، خلينا نقول نتكلم عن كبار السن يعني. جميل. ايش الاعراض اللي لازم احنا ننتبه لها تكون هي بدايه لمرض الزهايمر؟ هو شوف الان انت مع الوضع الحالي في المجتمع والمتغيرات الكثيره والعادات الغذائيه خلينا نقول غير صحيحه، اصبحت مشاكل الذاكره منتشره في المجتمع، حتى نقول على مستوى يعني الصغار او متوسط العمر. لكن احنا خلينا نتكلم عن كبار السن. احيانا المرض في مراحله الاولى، مرحله مبكره لسه ما تقدر تشخصه، حتى صح. انت تكون طبيب صعب تشخيصه. الاعتلال ذاكره جدا بسيط، ولكن احيانا هو يشخص في مرحله ثانيه او مرحله ثالثه. عندما يبدا المريض عدم الادراك بالوقت، يبدا ينسى الوقت هو فين، صبح ولا ليل، العصر، المغرب، ينسى الصلوات، ينسى احيانا الاسماء الناس المقربه لي بالتحديد اللي متعود يشوفهم باستمرار، الاماكن يبدا يضيع في الاماكن. فهنا تبدأ بعض العلامات عند الأهل اللي يتنبه إنه ترى انتبه، ترى قد يكون بداية زهايمر. طبعا المرض زي ما احنا عارفين هو مرض متطور، ممكن يوصل لمراحل أبعد من كذا، العزلة، الاكتئاب. تجد أحيانا المريض يكرر عليك كل شوية نفس السؤال وانت بتقول له الجواب لكن يعيد نفس الكلام. تلاقي المريض أحيانا ما هو عارف يحط الكلام في جمل مفيدة، صحيح. ما هو عارف يقول الجمل. أحيانا يكون السلوك عنده عدائي شوية، أحيانا يكون في تلفظ، أحيانا يتهم الآخرين بما ليس فيهم. وبالتالي هذه كلها عوامل تبدأ تدي دلالات. إحنا دائما نقول نحاول في مراحل مبكرة نلحق المريض في العلاجات. خلينا أقول لك اللي بيصير عندنا في المجتمع، المريض ما بيجينا في مرحلة مبكرة لأنه زي ما قلت لك هو تشخيصه بيكون صعب في البداية، بتكون مشاكل ذاكرة خفيفة جدا. أحيانا نقول لك الأهل والله كبر سن، معدل بسيط جدا في انخفاض الذاكرة، لكن بيجون عادة في مراحل متوسطة أو أكثر من المتوسطة، وبالتالي بيكون المرض شوية تقدم إلى حد ما. بس دكتور يعني الآن صار في وعي أكبر. صحيح. الأمس القريب جالس مع أحد الزملاء كان يتكلم إنه يقول والله صرت أنسى، يا أخي أنسى بشكل غير يعني غير طبيعي، مو عادتي. هل هذه مؤشرات لازم إني أتداركها؟ لازم إني أشوف حلول عشان ما تتطور هذه المرحلة؟
هو بيجو لما أنا في العيادات الأعصاب عندنا بيجون الناس متوسط العمر في الثلاثينات في الأربعينات وعندهم هذه الشكوى، والله أنا بأنسى فين وقفت السيارة، بأنسى المفتاح، بأنسى الجوال، بأنسى إيش طلبوا مني طلبات للبيت. كلنا نفس المجتمع. أنا واحد من الناس بتجيني هذه العلامات. هي لا ترتقي حقيقة أن تكون زهايمر إطلاقا، لأنه ضغوط الحياة ممكن، ضغوط الحياة عوامل كثير جدا. فلا ترتقي أنها تكون زهايمر. لكن زي ما أنت تفضلت إنه فعلا الوعي صار أكثر، صاروا بيجونا في العيادة، بيحاول المريض يقول لك أنا أبغى ألحق نفسي لو كان في حاجة. لكن الأمانة إحنا بنطمنهم، ما بيكون في شيء باين في البداية. الأمانة الفحوصات المخبرية، الأشعات ما بتبين حاجة، وحتى الأعراض ما بتكون مكتملة كزهايمر. لأنه أنا في الأخير مو كل واحد عنده مشاكل بسيطة في الذاكرة هشخصه زهايمر، لأنه احنا قلنا هو المرض شوية معقد إلى حد ما، وفي له تفاصيل كثيرة حتى أنت تشخصه زهايمر، وفي له بعض الفحوصات السريرية وبعض الاختبارات اللي تتم في أثناء العيادة. جميل. في حالة قريبة مني جدا، يعني خلينا نقول لما تتكلم عن الزهايمر، ولكن في بعض الأحيان يشاهد التهيؤات. هل هذا الأمر مرتبط في نفس المرض؟ يعني تهيئات انه في احد كان جالس جنبه او احد جالس جنبه، او انه يربط بذاكره يعني قديمه. يعني طبعا مرضى الزهايمر لازم نكون عارفين انهم الذاكره القديمه عندهم قويه، هو يفقد الذاكره القريبه. فتلاقي دائما يحتفظ بالذاكره البعيده. التهيؤات والجانب النفسي ايضا هو لا يخلو مريض الزهايمر احيانا بيدخل في جوانب نفسيه، التهيؤات سواء كانت بصريه، سمعيه، الاكتئاب. ففي حاجه احنا نسميها كده الاوفرلاب او التداخل ما بين المرض الزهايمر كمرض عضوي والجوانب النفسيه اللي يصاب بها مريض الزهايمر. فنعم أحيانا بيكون مصاحب لهم بعض الأعراض النفسية مثل الاكتئاب، مثل العزلة، التهيؤات البصرية، السمعية، ويتطلب أحيانا أن أنت تعطي يعني بجانب دواء الزهايمر تعطي بعض الأدوية النفسية للمريض، لأنه بيكون عندهم بعض الأعراض النفسية. جميل دكتور. طيب يعني احنا على مستوى العلاج، يعني الناس تتحدث عن علاج الزهايمر أنه يعني نتائج الإيجابية ما هي كبيرة، أكثر منها يعني تبطئ من عملية تطور المشكلة أو المرض. صحيح، هذا الكلام صحيح. هو المرض إلى الآن لا يوجد له علاج جذري، ولكن العلاجات الموجودة هي علاجات زي ما تفضلت، هي لتأخير تطور الحالة ما تتطور بسرعة. نحاول نحصرها بقدر المستطاع، ولكن هو مثبت أنه هو مرض يصيب خلايا الدماغ ويتطور مع مرور الوقت. في علاجات وفي علاجات وموجودة، لكن هي تحاول تساعد في تخفيف حدة المرض. ففي علاجات مثلا تستخدم للحالات البسيطة إلى المتوسطة، وفي علاجات أخرى للحالات المتوسطة إلى المتقدمة. طيب دكتور، خلينا نسأل عن يعني شخصية الشخص يعني نفسه، يعني قبل يعني وصوله لهذه المرحلة. يعني لما تتكلم عن شخصية الواحد اللي مثلا يكون متوتر، عصبي، خلينا نقول عنده الوسواس عالي، هل هذه الأمور تساعد أو يكون عرضة هو للإصابة بالزهايمر؟ هو ما تقدر تقول إنه لا، الواحد يكون مثلا حسب شخصية الإنسان، هل هو شخصية توسوس باستمرار، أو واحد عصبي كان طبيعته إنه هو لا معرض للإصابة. كلمة الدماغ شغال 24 ساعة. لا، ما نقدر نقول والله مين المعرضين للإصابة بالزهايمر. الكل للأمانة معرض، ولكن هي في الأخير في أشياء يعني ممكن نعملها، نقي نفسنا إنه نقلل إصابتنا بالزهايمر، ولكن الجميع بيكون ممكن معرض للأمراض. طبعا الأكثر عرضة هم إذا كان في عوامل وراثية وأكثر من قريب من الدرجة الأولى، وبالتالي ممكن يكونوا معرضين أكثر. لكن في المجمل ما تقدر تقول والله هذا عصبي فهو معرض، هذا عنده وسواس من البداية فهو معرض. لا، ما نستطيع، ما نقدر نربط الموضوع. لا، ما نقدر نربط بهذا الشكل. طيب دكتور، خلينا نتكلم عن أكيد في كل علم ودائما ما شاء الله تبارك الله نشوف تطور حاضر في مجال الزهايمر. وين وصل؟ يعني هل في أشياء يعني والله شوف، هو جديدة؟ الجميل وبادرة الأمل في علم المخ والأعصاب إنه يعني طبعا الدماغ كعضو من أعضاء الإنسان هو إلى الآن لم يفك شفرته بالكامل. يوجد أمراض كثيرة إلى الآن لا يوجد لها علاجات. صحيح. ولا يوجد لها أسباب واضحة. الزهايمر يعني أحد هذه الأمراض المعقدة شوية، إلا ما زال العلم مستمر فيها. ففي طبعا دراسات، في أدوية حديثة الآن بتعطى عن طريق الوريد، زي مثلا دواء الليكانيماب، من الأدوية اللي تستخدم في المراحل أيضا المبكرة، وهو يعني بيبطئ، ونرجع نقول هو ما هو علاج جذري، ولكن يبطئ وممكن تكون له نتائج فعالة، بالإضافة للأدوية اللي هي الموجودة والمعروفة لدى الأطباء زي الإكزيلون أو الميمنتين أو الدومبيزل، الأدوية المعروفة. ففي أدوية الآن جديدة ممكن كمان تكون فيها بادرة أمل، والعلم بيستمر. أكيد. بيستمر في الأبحاث. جميل. سؤال الأخير دكتور، يعني بحكم أنت قربك من المرضى وتعرف حالتهم، يعني خلينا نوجه رسالة منك كطبيب لمن يرافق مريض الزهايمر في البيت. كيف المفروض تكون العناية والاهتمام، وكيف أنه ما أحسسه أنه ينسى أو أنه هذا الشيء انعاد عليه، وأنت قلتها قبل شوي؟ والله شوف، هو مريض الزهايمر هو غير مدرك. هو غير مدرك، فبالتالي العائق الأكبر
احنا المحيطين فيه ولا بيعتنوا فيه للأمانة، وهي مشكلة كبيرة، ما هي حاجة سهلة لكل شخص بيعتني بمريض الزهايمر. خلينا نقول كده رسالة إنه كل شخص يعني عنده قريب اللي عنده زهايمر لازم يعرف إنه الحياة هي عبارة عن ابتلاء واختبار. نعم. هذه نقطة مهمة جدا. صحيح. فكيف التعامل مع مريض الزهايمر؟ أشياء كثيرة جدا. خلينا نقول أول حاجة العناية الشخصية، النظافة الشخصية. صحيح. يوصل أحيانا لمرحلة هو ما يستطيع القيام بنظافته الشخصية، فلازم نعم. مساعدة فيها. الطعام والأكل، أحيانا ترى ينسى الأكل. صح. ما يطلب الأكل، أحيانا ما يعرف يستخدم الملعقة في الأكل، الشوكة في الأكل. يطلب الأكل هو أكل بالضبط، ويحتاج أحد يساعده كيف يأكل، لأنه هو أدوات الأكل ما يعرف يستخدمها. عندك كمان موضوع السيارة وقيادة السيارة. المفترض أنك تبعد عنه مفاتيح السيارة، تحاول دائما تخرجه باستمرار حتى لا يشعر بالوحدة. النوم، وما أدراك ما مشاكل النوم في مريض الزهايمر. صح. هو عنده الساعة البيولوجية مقلوبة، هو بينام في النهار ويصحى في الليل، ساعات متقطعة، نوم ساعات قليل، وبالتالي هذا يعمل عبء على الناس اللي هي بتكون مرافقة معه أو بتعتني فيه. يعني النوم مهم ضروري جدا جدا ضروري. طب كيف يحافظها؟ يعني هل الأدوية النوم الأدوية ممكن تساعده في بعض أدوية النوم. تحاول أنت كمرافق لمريض الزهايمر تشغله في النهار بأنشطة معينة، تحاول تخليه يعمل رياضة باستمرار، بياخد حمام دافئ قبل ما ينام، مع بعض الأدوية اللي تساعد في النوم حتى تخليه في الليل ينام، وهذا مهم جدا. وحتى كمان عدم النوم هو بيعمل عبء على المرافق اللي معاه. فهذه أشياء مهمة. أيضا كمان التجوال، مريض الزهايمر تحسه دائما يبغى يخرج، يبغى يتمشى في حوالين البيت. نعم. خصوصا في كبار السن اللي تعود يروح المسجد ويرجع ويتجول في البيت. حاول تقفل البيت بشكل كويس، حاول تبعد مفاتيح البيت، وحاول انك مثلا ان خرج انه ما يعرف الوقت، هو ما يعرف. صح. خلي معاه في جيبه في محفظته ورقة فيها قائمة بأسماء الناس المقربين بأرقام التواصل. أحيانا في بعض الأساور الذكية المرتبطة بالجوالات إذا خرج عن نطاق معين تعطي ألارم. هذه أشياء الأمانة كلها مهمة جدا في طريقة التعامل. والأهم من هذا كله هو إنه لا يكون ردة فعلك معاه عنيفة. أحيانا هو ترى ممكن يكون سلوكه عدائي، أحيانا يتهم الآخرين زي ما قلنا بالسرقة بالخيانة وإلى آخره. فلا تكون ردة فعلك معاه عنيفة، أو إنك تقول والله هو بيمثل، هو جالس يدعي، هو جالس يمثل عليه. لا، هو مريض. فبالتالي ردة فعلك لازم ما تكون عنيفة. الأمانة دائما نناشد الجميع المرافقين أو أهالي مرضى الزهايمر إنهم يكونوا متواجدين مع مرضاهم في العيادة، ويجون حتى إحنا كأطباء بعدين نقعد معاهم لحالنا حتى نديهم كيف الإرشادات وكيف طريقة التعامل مع هذا المريض. دكتور، خلينا نتكلم عن أسلوب الحياة والنمط. يعني هل هذا الموضوع يعني لو يلتزم الشخص ببرنامج معين، أسلوب حياة صحي، رياضة، ممارسة رياضة، هذه ممكن تقي أو يعني تكون يعني تحميه من الإصابة بالزهايمر؟ والله شوف، هو حقيقة إحنا لما نقول دائما نمط الحياة، هو نمط الحياة دي رسالة لجميع الناس اللي عندهم أمراض أو اللي إن شاء الله ما عندهم أمراض. فهو نمط الحياة مهم جدا بالذات لمريض الزهايمر. فلما نقول والله ممارسة الرياضة بشكل مستمر ساعة في اليوم، شرب كميات كافية من المياه 2 إلى 3 لتر يوميا. لما نتكلم على طريقة التغذية والنمط الغذائي اليومي، الفواكه، الخضروات، الورقيات، بعض المواد المضادة للأكسدة، الفيتامينز والفيتامينات، المكسرات، على فكرة الكاجو مثلا من الأشياء جدا مفيدة، الجوز، البندق، الفستق، كل أشياء جدا مفيدة للذاكرة. بعض الأمراض المزمنة المنتشرة في كل المجتمعات، سكر، ضغط، كوليسترول، هذه كلها لازم المحافظة عليها. السمنة، تدخين، عوامل كثيرة جدا انت في الأخير لازم تحافظ عليها حتى تقلل من نسبة إصابتك بالزهايمر. نمط حياة، رياضة، محافظة على الأمراض المزمنة من سكر وضغط وكوليسترول. المريض الزهايمر طيب هو إيش ممكن يعمل بالإضافة إلى الأدوية؟ وإحنا بنديله في الأخير أدوية، لكن في الأخير هو مطالب بهذه الأشياء كلها اللي إحنا ذكرناها. مطالب إنه هو دائما دماغه يكون شغال عن طريق القراءة باستمرار، عن طريق إنه يشوف ألعاب اللي فيها ذكاء إلى حد ما. بعض الأشياء اللي يقدر يعملها بنفسه في البيت يحاول يعملها، يجيب مثلا كاسة موية، لا يعتمد فيها على آخرين، يقدر يروح بنفسه يجيب كاسة الموية حتى بالذات الدماغ يكون شغال. ففي أشياء عامة للمجتمع، وفي أشياء لمريض الزهايمر كمان لازم يقوم فيها. اهتمام المجتمع، على طاري المجتمع، يعني حتى على مستوى الجمعيات اللي يعني تهتم بشأن الزهايمر، كيف تشوف تفاعله؟ هو حقيقة في الجمعية السعودية لمرضى الزهايمر عملهم جدا جميل وعملهم جدا رائع. وهنا مدام فتحنا موضوع الجمعية لها ويب سايت، لها موقع إلكتروني، عدد المستفيدين فيها يمكن وصل قرابة 2000. نفس الجمعية والموقع حقهم فيها معلومات جدا قيمة للأمانة، فيها إحصائيات كثيرة.
فيها دعم حقيقة للمستفيدين. إيش دورهم بالضبط تجاه هم دعم مرضى الزهايمر، تثقيفهم للأمانة. وبالتالي نحن نتكلم إنه هل التثقيف هو دور الأطباء أكيد إنه طبعا. تثقيف المجتمع، ولكن أيضا الجمعيات بتكون بدور كمان مشابه لدور الأطباء في تثقيف مرضى الزهايمر، في تثقيف أهاليهم وذويهم في كيفية التعامل معهم. فإذا قلنا إنه أحيانا الطبيب مثلا في العيادة ما بيكون عنده الوقت الكافي الطويل اللي هو يقعد مع مريض الزهايمر، لكن في جمعيات أخرى كمان بتقدر تمد يد العون لعملية التثقيف. أكيد بالتعاون أكيد مع أطباء، أكيد فيها طبعا، هي الجمعية قائمة أكيد على أطباء أكيد. جميل. دكتور هاني شكرا لك، شكرا لدقائق اللي منحتنا إياها في هذا البودكاست. معلومات أكيد غنية صراحة ويحتاج الكثير، سواء مصاب بالزهايمر أو حتى مرافق لمريض. الله يديكم العافية، وإن شاء الله نكون وفقنا في تقديم مادة علمية تليق بذائقة المشاهد. شكرا لك. شكرا مشاهدي الكرام للدكتور هاني بن خالد عقاد، استشاري مخ وأعصاب في مستشفى السعودي الألماني، على هذه المعلومات القيمة. الشكر لكم موصول أكيد مستمعين ومشاهدين الكرام على طيب المتابعة. نلتقيكم بإذن الله تعالى في حلقة جديدة من ملفات طبيب. نرعاكم كأهالينا، في أمان الله.